اليوم رح أطلع بأخطر لعبة، لهيك خلوني أوقع على شوية أوراق مشان إذا متت أكون أنا المسؤولة وما حدا يجي يطلب منهم تعويض. وهون أنا قنعت أختي نانا تطلع معي مشان إذا متت نموت سوا وما تتهنى بثروتي. وهون ربطوها بالحبل وبلشوا يسحبوا اللعبة لفوق. على فكرة إذا بتركزوا شوي على الصوت رح تسمعوا دقات قلبي من الخوف. حسيت هون إنه اللعبة كتير ارتفعت لفوق، صرت أقول له حاج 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 لا حد تطلع لفوق بكفي. وهون قال عدوا من 1 ل3 مشان تنزل اللعبة. 1 2 3. واو، عن جد هاي اللعبة من أجمل الألعاب اللي أنا جربتها.